اتعلمت السباحة. برافو عليك، برافو عليك يا محمد، إن شاء الله لك مستقبل عظيم بإذن الله، هتبقى سباح مشهور وسباح جميل، كل الناس هتحب تتفرج عليك. شكرا يا جدو. قول لي يا محمد، انت يا حبيبي بتعمل ايه في الحوض بقى؟ ايه نوع السباحة اللي بتعملها؟ هنا يا جدو كابتن محمد كان بيقول لي امسك البورد ونزل وشك في الميه واعمل بابلز واعمل ضربات رجلها عشان تبقى سريع، وفي كل اخر تمرينه كابتن محمد بيقول لنا اوف على الفايت والنط، ودي كانت احلى لحظه استمتع بيها قوي قوي، هي لحظه جميله. بتطبش برجليك وبتاخد نفس، برافو عليك والله. انا شايف ان الواد اللي اكبر منك ده خايف ينط، ما بينطش، انما برافو عليك والله يا محمد، كويس انت نطيت، قدرت تاخد نفس كويس، برافو. ايوه يا سلام، ان شاء الله يا محمد انت هيبقى لك مستقبل جميل، مستقبل عظيم. قول لي بقى يا محمد، انت بتعمل ايه في حمام السباحة دلوقتي؟ بعوم. لسه ما عمتش يعني يا دوبك بتطبش وبتتدرب على النفس، مش كده؟ بتعمل ايه في حمام السباحة؟ المدرب بيقول لي حط وشك في المية. ايوه غطستي. ايوه بيعملني بيقول لي اعمل ضربات رجليك. ايوه بتطبش برجليك عشان هي دي اللي بتخليك تجري في الحوض. صح. ايوه لا برافو عليك والله يا محمد، انا شايف انك جريء بصراحه، وده يعني حاجه ممتازه. انا نفسي اكون سباح زيك يا جدو. ان شاء الله هتبقى سباح زيي واحسن مني كمان ان شاء الله. ابن حسن عبد الرحيم كان بيعوم وهو عمره 4 سنين، وبطل بقى بطل عالم. امال ايه؟ وانت هتبقى بطل عالم برضه، وكويس انك بتاخد نفس من تحت الميه، برافو عليك يا محمد. شكرا يا جدو. ايوه والذكريات بقى محمد بالنسبه ليا، يعني انا بتمرن من صغري وبقيت سباح يا محمد، بقيت سباح مشهور، والحقيقه يعني ما كملتش عشان خاطر كنت غاوي تمثيل شويه، فكان وقتي كله بيروح في التمثيل ان شاء الله. بس انت عايزك تركز الاول على السباحه، ماشي؟ طبعا المدرب قال لك نط، فبرافو عليك، نطيت من على بتاع المنط، نزلت في الميه بسرعه، كويس. وبعدين قال لك تعمل ايه بقى؟ تعوم بايديك ورجليك، ايديك تجر الميه. الكابتن قال لي كده يا جد. ايوه قال لك ايه؟ قال لي اطبش في الميه. تطبش برجليك، تطبش برجليك وتطلع تجر الميه بايديك عشان تجري في البحر وتسابق اللي بيعوم معاك. صح. كده ولا لا؟ صح. وانا شايف ان انت هتبقى ممتاز وكويس يا محمد ان شاء الله. انا احبك قوي يا جدو ونفسي اكون سباح زيك. لا ده انت هتبقى زي يمكن واحسن مني كمان ان شاء الله. شكرا يا جدو. العفو يا حبيبي. مع السلامة. مين بيشوفك؟